ياسين بودريقة، جديد بكالوريا، ساكن بقاعة سوسة. مذكور رئيسي كما تنظر في عدة قوانين ضرت برشا عباد، برشا فئات. ما تكون رئيسي لما تنظر في القانون الأجنبي اللي يجي يستثمر في بلادي من غير حتى ضرائب، في أرضي وفي بلادي، بينما اني كي نحب نستثمر تفرض علي برشا ضرائب. ما تكون رئيسي كما تنظر في عدة قوانين، القوانين اللي تفرضت على الفلاح، الفلاح اللي منعت عليه انه يصدر، فلاح ضر ولا يطيش في سلعته يمين ويسار. ما تكون رئيسي كان ما تقضي على التمييز، كان ما تقضي على التمييز بين كبير وصغير، بين امرأة وراجل، بين اسمر وكحل، بين اسمر وابيض، وخاصة ولاد شكون وشكون. وشكرا.